معك بسمح سمح علاش الانسان بعد كيمشي يخطب وكيمشي عليهم كيقولوا جيب امك وباك، وبعد كيجي امو وباه كيتافقو الله يكمل بخير شويه كتقول لي امك وباك ما بغيتهمش، ما كنا بالاولى قلتي لي جيبهم ودروك ما بغيتهمش، دروك حنتزوجو الله يسمح لنا من الوالدين، راك بغيتي والديك بغيت ابو والدي درتو على تحت الله ورسول الله، كونوا وليدات مزيانين وساع الحاجه زينه الله يكمل بخير، وهذيك امك ما بغيتك واش واحد يسمح في باه وانت تسمحي في والديك، هذا واحد ما يسمح في والديك، الله يسمح لنا من الوالدين الله يتوكم الخير، الوالدين راهما كل شيء، هما اللي كمرتو علينا كرسوا علينا قرونا ما خلو ما درنا على الوالد، الله يسمح لنا من الوالدين، واليوم اللحوم الله يحضر السلامة راه ما يبغيش لا الله ولا العبد، السلام عليكم الله يكمل بخير، الله يعطيكم ذرية حسنة، الله يعاونكم.